الحمد لله بسم الله توتوريال جديد مع dialectuto.com. بالنسبة للتوتوريال غادي نشوفو بإذن الله لوتي بو دو بانتور ديناميك غادي نابليكيو على ليماج أو لو ديسان اللي عندنا اون نوار اي بلون باش نوصلو لو ريزولتا فينال. بالنسبة لي زيتاب غادي نبداو بفيشي نوفو، لي بارامتر غادي نخليهم بار ديفو لا تاي A4 ومن بعد اوكي في هاد المكان. لي بلون دو ترافاي ما غاديش نخدمو بيهم، غادي نفضل ماسكيهم افيشاج ومن بعد عندنا ماسكي لي بلون دو ترافاي. بالنسبة للإيماج طلبكم فقط تيليشارجيو من لو سيت dialectuto.com. أنا غادي نجلسيها في وسط إلوستراتور. اون فوا جبنا ليماج في وسط إلوستراتور باش يمكننا نتحكمو فيها، كليك على لو بوطون فيكتوريزاسيون دو ليماج. عندي لا بار دو بروغريسيون هنا تاخد تقريبا 3 سكوند 5 سكوند، تتبقى على حساب ليماج اللي تتكون عندنا في وسط إلوستراتور. اون فوا لوبسيون ديال فيكتوريزاسيون دو ليماج ابليكي باش يمكننا نتحكمو في هاد لي كومبوزون ديال لو ديسان، كليك على لو بوطون ديكومبوزي من بعد كونترول بلس هنا سي بون ليماج غادي نجيبها في الميليو. لوتي بو دو بانتور ديناميك عنده الشكل بحال هكا par défaut, une remarque par défaut في Illustrator في l'installation outil concepteur de forme هو اللي تيكون affiché. فهنا كليك بوطون gauche بقى مكليكي عندنا 3 outils: outil concepteur de forme pour de peinture dynamique, outil sélection de peinture dynamique. هنا غادي نفضل نكليكي على دو تريونغل ونبقى محافظ على هاد لابار غير هنايا. كذلك لا باليت نيونسي نافيشيها وكاو ما كانتش افيشي فونيتر عندكم لا باليت نيونسيها في هاد المكان. باليت كالك كذلك. كليك على لوتي بو دو بانتور ديناميك وهذا اللي كاين في الميليو، ولاحظوا الشكل ديال الكورسور تيتكون من بو دو بانتور بلس 3 كاري. غادي نعزل لا كولور روج هنايا كوم اكزومبل، ولاحظوا بالنسبه لي كاري اللي كاين فوق لوتي بو دو بانتور اغاش كاين لا كولور نوار هي هذه اللي كاين هنايا، لا كولور روج هي لا كولور سيليكسيوني وهي لا كولور ابليكابل بمعنى اوكاو درت لو كليك تتابليكا في هاد لا زون. وعندنا ادروات لا كولور جون هي هذه اللي عندنا هنايا. ملاحظه كاين نفس الترتيب نوار روج جون وهما نفس لي كاري اللي كاينين فوق لوتي بو دو بانتور نوار روج جون. وكاو بدات لا كولور بحال هكا فير تيبقى دائما هاد الترتيب اللي كاين في لا باليت نيونسي هو اللي كاين في وسط لو بو دو بانتور ديناميك. علاش يصلحوا هادوك لي 3 كولور او لا كولور غوش لا كولور دروات؟ هادوك فقط دي راكورسي يمكن نخدموا بلي راكورسي كلافي او سمحوا لي يمكن نخدموا بلي توش دو ديريكسيون دو كلافي. بمعنى لاحظوا عندي لا باليت نيونسي يمكن لي ندير لو كليك وممكن لي نديبلاسا في وسط لا باليت نيونسي غير بلي توش دو ديريكسيون اللي كاين في الكلافي اوتوماتيكمون لي كولور اللي كاينين في وسط بو دو بانتور ديناميك تياخدو هاد لا سيليكسيون يعني لا كولور فين كان كاين هنايا. فهنا غادي نرجع هاد سون كولور كليك في هاد المكان وغادي نرجع لو ريزولتا فينال. اول شي غادي نبداو بيه الكولورياج، غادي يكون هاد لي بلونش يعني تنقصد هاد لا فاساد هنايا فين كاين الكورسور تيمشي ويجي، وكذلك هاد لا زون اللي عندنا هنايا غادي نرجع في هاد المكان. بالنسبه لهاد لي كولور هنايا خدمت واحد الدقيقه سمحوا لي، هذا سي ان ديغرادي اللي عندنا هنايا. كاين اون بيبليوتيك غير في لا باليت نيونسي كاين هاد لو بوطون فيه منو بيبليوتيك نيونس ان سامبل كليك وعندي هنايا بليزيور نيونسي كاين لا بيبليوتيك ديغرادي وكاين بوا هنايا. بالنسبه للبوا الا بديتو البال كاين بليزيور ديغرادي دو بوا. لو ديغرادي اللي خدمت به سميتو باكاني غادي نكتب غير لو بي ا اوتوماتيكمون تيدير لا سيليكسيون ديالو هو هذا اللي كاين هنا. فكليك ومن بعد نابليكي لو ديغرادي هنايا كونترول بلس غادي نفضل نزومي واحد شويه. اون ريمارك ما نكليكيش في لو تري، لا بديتو البال ملي تنكليكي او ملي تنحط الكورسور في لو تري تنقصد بو دو بانتور ديناميك تولي سو فورم دان بانسو. هذا شيء اخر نشرحو في وسط التوتوريال. حاليا كليك فقط غير في لو فيد بحال هكا. ودوا بوان فور ديالاش ديال لوتي بو دو بانتور ديناميك يعني دغيا تنابليكي اون كولور في البلايص اللي بغيت. هنا غادي ندير ان زوم كونترول بلس ونجي غير في هذا المكان. فهنا سي بون اون فوا ابليكيت لا كولور غادي نفيروي لو كالك غير باش نشوف لو ريزولتا سون سيليكسيون. وكاو بغيت نبدل لا كولور مثلا ما عجبتنيش هاد لا كولور او ما عجبنيش هاد ديغرادي، لاحظوا اون استوس غادي ننزل كوم اكزومبل لا كولور اورانج وهنا غندير كليك وهنا سي بون. ولكن الا درت 3 كليك شنو تيوقع؟ اوتوماتيكمون تيغومبلاسي هاد لا كولور ديغرادي اللي سميتها باكاني باش بهاد لا كولور اورانج اللي عندنا هنايا. فقط 3 كليك هذه فقط اون استوس يمكننا نخدموا بها بلوتي بو دو بانتور ديناميك. غادي نرجع لا كولور اللي كانت نفس لاستوس، هنا غادي نسيليكسيوني ديغرادي باكاني ومن بعد 3 كليك اوتوماتيكمون تيرجع. هنا كاين ان ديفو غادي نرجع للريزولتا فينال.
لاحظوا بالنسبه للديغرادي هنا الديغرادي تيتابليكي على كاع هاد لا فاساد اللي كاين هنايا وفي نفس الوقت كيف هاد لا فاساد اللي كاين هنا بحال قلتو ان سول ديغرادي بينما هنايا الديغرادي تيتابليكي على هاد لا بلونش كذلك هاد لا بلونش فباش نابليكي الديغرادي مثلا على كاع هاد لي فورم خطا وحده واش غادي نسيليكسيونيهم عندنا هنا اوتي سيليكسيون دو بانتور ديناميك فقط كليك وهنا الا درت ان كليك تتسيليكسيونا كاع هاد لا زون 3 كليك شنو تيوقع تيتسيليكسيونا كاع الاماكن اللي عندهم نفس المكان اللي درت فيه 3 كليك فهنا سيليكسيوني لوتي هنايا ديغرادي فقط ان كليك ومن بعد كليك كليسي شنو تيوقع ديغرادي تيتابليكا كاع لهاد لا زون اللي فيها لا سيليكسيون باش نشوف الريزولتا غادي نفيروي لو كالك وهنا عندي ان سول ديغرادي تيتابليكا على هاد لي دو بارتي ديال لي بلونش فهنا سي بون هنا غادي نحيد فيروياج وغادي نزيد لا كولور في هذا المكان يعني بو دو بانتور هنا غادي نعتمد فقط على لا غام ديال لو مارون غادي نجي لهنايا ناخذ شويه مارون سومبر غندير كونترول بلس كليك في هذا المكان بالنسبه لي كولور تيبقى لو شوا ديالكم يمكن لكم تعزلوا لي كولور اللي بالكم مناسبين فهنايا لونت هذا غادي نلون حتى نفس لا كولور اللي عطيتها لهاد لا بياس غادي نلون بهم هادو اللي عندنا هنايا كونترول بلس باش يبانوا بشكل سهل هكا كونترول موان بالنسبه لهاد لابارتي غادي نعطيها اون كولور مارون ولكن تكون ان بو كلير بحال هكا منساش هاد لي بارتي اللي تيكونوا هنايا سي بون فغندوز لا بارتي ديال لي فوال وغادي ندوز هاد لا زون اللي كاين هنايا هاد لا فورم ملاحظه بالنسبه لي فورم ما عرفتش الاسماء ديالهم بالضبط يعني لاركتيكتور دان باطو ولكن غنستعمل فقط ليكسيك ديال فورم اليمون فعندنا هاد لي فورم تنقصد فيهم هاد لا بارتي في كاين لا سيليكسيون نعطيهم هاد لا كولور مثلا اللي عندي هنايا كونترول بلس كليك فقط في لو فيد كليك في هذا المكان كليك في هذا المكان ونجي لهنا هنا غادي يوقع ان بروبليم لاحظوا حطيت الكورسور شنو تيوقع لا سيليكسيون فين تتولي ما تاخذش غير هذا الجزء اللي كاين هنايا تاخذ حتى هذا لو فوال اللي كاين هنايا غندير كونترول موان باش يبان لكم ليغور فانا شنو بغيت نلون فقط هذا الجزء بحال هذا المثال اللي عندنا هنايا ولكن شنو تيوقع الريزولتا فينال لا كولور تخرج من هذا المكان وتجي حتى لهنايا فغنديرو اديسيون annuler pot de peinture dynamique باش ما نطيحوش في هذا لو بياج بمعنى لا كولور ما ديباسيش هاد لا زون اللي بغيت وهنا علاش ديباسات علاش كاين ان فيد هو اللي تيخلي باساج ديال لا كولور شنو خاصنا نديرو نزيدو فقط ان تري غير باش نسدو هاد لو باساج كونترول بلس ونجي لهنا فقط بلوتي تري ملاحظه هاد لو تري يمكن لكم تصاوبوا بلوتي بلوم باي بلوتي بانسو يعني باي اداه بغيتو فغادي نعزل فقط لوتي هنايا تري كليك في هاد المكان ومن بعد بحال هكا لوتي تري غادي نفضل نعطيه لا كولور نوار باش يجي بنفس الشكل ونعطيه الكونتور بحال هكا انا سي بون كونترول موان نمشي نازل لوتي بو دو بانتور ديناميك وننزل لا كولور اللي خدمنا بها يعني هاد لي فورم ولا هاد لي بياس كونترول بلس ونعاود نفس العمليه كليك في هاد المكان لاحظوا هنا شنو تيوقع واخا ستيت هاد لو تري زدت هاد لو تري اللي عندنا هنايا بقى نفس البروبليم اديسيون انولي باش نخدم بهذا الشكل ملاحظه هنا شنو خاصني ندير اون فوا مثلا زدت ان تري على لو ديسان اللي تيكون عندي اللي انطلقت به في الاول خاصني نسيليكسيوني لو تو عندي في وسط لو كالك اللي سميتو كالك 1 كليك هاد لو سيركل شنو تيوقع تيسيليكسيوني كاع لي تراسي اللي عندنا في وسط لو كالك 1 وتنمشيو لوبجي ومن بعد بو دو بانتور ديناميك وهنا فيوزيوني كليك هنا شنو تيوقع تيفيوزيوني كاع لي تري اللي زدناهم على لو ديسان انيسيال كونترول بلس ونمشي نكليكي هنا ولاحظوا لا كولور ما تديباسيش هاد لا بارتي اللي عندي هنا كذلك غادي نكمل هاد لي زون بحال هكا غادي نلونهم دغيا هنا بحال هكا هذا اسباس ولكن معليش غادي نعطيه نفس لا كولور باقي هاد لا زون اللي كاينه هنايا بحال هكا الجزء فهنايا سي بون اني ابليكيت هادو كاملين هنايا بالنسبه لي ديغرادي او غادي نفيروي لو كالك غير باش يبان لي الريزولتا فينال كاين ان ديغرادي غادي نابليكيو مع لي فوال هو هاد ديغرادي اللي كاين هنايا بالنسبه للديغرادي يعني عندنا لا باليت ديغرادي دوبل كليك
بالنسبه لي كولور اللي غادي نعتمد عليهم غادي يكونوا ماشي هادو، غادي نعتمد على لو بلون وغادي يكون هاد لو غري كلير هنايا. فكليك فقط في هاد لو سيبور الت بلو كلافيي ومن بعد كليك غير هنا باش تابليكا لا كولور. غادي نحاول ندفع هذا واحد شويه تكون هاد لا كولور هي اللي غالبه. لوتي بو دو بانتور ديناميك، هنا نحيد لوبسيون فيروياج، كليك في هذا المكان غادي نفضل نشونجي لورينتاسيون كما كتبين تماك انفيرسي لو ديغرادي. كليك هنايا عاوتاني كليك بحال هكا، وكاين واحد الجزء هنايا ديال هاد ديغرادي فتا هو غادي نكليك عليه باش ما يبانش ان ديفو في الكولورياج بحال هكا هنايا مزيان بحال هكا. بالنسبه هاد لي درابو تا هما غادي نعطيهم اون كولور دو ديغرادي، غادي نفضل يكون عندنا مثلا هاد لا كولور، سمحوا لي غادي نرجع هنايا الت بلو كلافيي وهنا مثلا تكون لا كولور نوار بحال هكا. نتيستا بهاد لي كولور غادي نانفيرسيهم وهنايا كليك بهاد الشكل. كما قلت لي كولور تيبقى ان شوا خاص بكم كلكم تعزلوا لي كولور اللي بالكم مناسبين. هاد لي فيلي اللي كاينين هنا غادي نعطيهم ان غري بهاد الشكل، كونترول بلس فكليك في هاد المكان عاوتاني هنا كليك نجي في هاد لا زون. لاحظوا هنا كاين ان بروبليم، يعني غادي نكمل هادو وكذلك كاين ان بروبليم. لو بروبليم كاين هو الا مشيت درت لو كليك هنا تتلون هاد لا زون كامله، ولا درت لو كليك هنا لاحظوا تتلون هاد لا زون كامله اللي عندنا هنا. فغندير اديسيون انولي وغادي نزيدو دي تري، كونترول بلس نزيد ان تري غير هنايا بحال هكا. بالنسبه لو تري ما يكونش الكونتور 3 غير بهذا الشكل. يمكن لكم تعطيو مثلا لا فورم، ماشي لو بدات تعطيهم هاد لا فورم اللي كاين هنايا. غادي نحتفظ غير بهذاك بشكل عادي، نقصها شويه ديال لابيسور ديالو 0.5 بانت لي مزيان، ونزيد هنايا ندير لا فيرموتور ندير هادي اللي عندنا في هاد المكان هنايا نفس لاستوس نزيدها ان بتي تري بحال هكا، ديبلاسي شويه à droite. Une fois درت هاد الاشياء ملاحظه شنو خاصني ندير، نسيليكسيوني كاع لي تراسي اللي عندي ديال الديسان بار كليك في وسط هاد لو سيركل، ونمشي لوبسيون ديال اوبجي ومن بعد بانتور ديناميك فيزيوني، ومن بعد نكمل الخطوات بشكل عادي. كونترول بلس هنايا لا كولور يعني بو دو بانتور ونابليكي لا كولور اللي خديت هي هادي لا ما غلطش هنايا، ونزيد نلون هاد الجزء اللي عندنا هنايا. ففيروي لو كالك باش يكون عندي ريزولتا فينال. شنو بقى بالنسبه للديسان او بقى الكولورياج؟ غير هاد لي زون غادي نرجع هادو غادي نلونهم بحال هكا نعطيهم نفس لا كولور. بالنسبه هاد لا بارتي وهاد لا بارتي غادي نفضل نعطيهم مثلا نعطيهم ان ديغرادي دائما من لا فامي ديال لو بوا. كاين ان ديغرادي سابيل اورابل ولكن بغيت اورابل روج، نكتبو هنايا اورابل، وهذا اورابل روج، وهذا هنا فقط كليك ومن بعد ندير دي كليك في هذا المكان. كونترول موان وهنا ديتو البان ديال الكولورياج ديال لو باطو. غادي نفيرويي لو كالك وغادي نسميه من الاحسن نسميه باطو، ونزيد ان كالك اللي غادي نصاوبو فيه بحال هاد الماء اللي عندنا هنايا. فغادي نزيد ان نوفو كالك نجيبو من التحت ديال لو كالك باطو. بالنسبه لهاداك الماء اللي عندنا تماك فقط ان بتي سيركل، كليك على لوتي اليبس نعطيه بحال لا فورم. لا كولور غادي تكون لا كولور بلو، او قبل غندير اديسيون انولي. اون ريمارك لاحظوا غادي ندير الديسان ديالو هنايا نعطيه كوم كولور دو كونتور ما عندوش كولور دو كونتور. لا كولور دو فون غادي نعطيه لا كولور بلو، غادي نحيد ديغرادي نحيد هادو ما غاديش نخدمو بهم، وغادي ندير بلاصي في هذا المكان. هنا شنو تيوقع؟ ما تيبانش هاد لا فورم اللي عندي هنا، غادي ندفعها واحد شويه بحال هكا تيبان غير هاد الجزء. علاش ما تيبانش هنا؟ حقاش كاين هاد لو بلون، كاين هاد لو فيد، ما كاينش ان فيد هنا، ولكن كاين لا كولور بلونش تتكاشي هاد لا فورم اللي عندنا هنايا. فغادي نرجع لو كالك باطو هو هذا، ونرجع لوتي بو دو بانتور ديناميك، وغادي ننزل لا كولور هنايا سون كولور، وغادي نكليكي في هاد لا زون. بما هنا غادي نقول له حيد لا كولور بلونش، فقط كليك وما بقاتش عندي لا كولور بلونش هنا، ولا عندي سون كولور. نفيرويي لو كالك
وغادي نعاود نديبلاسي هاد كالك 2 غير هنايا ولاحظوا لا ديفيرونس هي هادي اللي عندنا هنايا. بالنسبه لوباسيتي ما غاديش نعطيها 100%، غادي نفضل مثلا نقص في لوباسيتي تكون 50% بحال هكا، ندفع واحد شويه هنايا، ندفع عاوتاني على اليمين بحال هكا. تقدروا تبدلوا لا فورم ديالها كاسيوس. غادي ننزل لوتي سيليكسيون ديريكت، كليك غير في هاد لو سيركل، يعني في هاد لو بوين اللي عندنا هنايا، يعني هذا سابيل ان بوين دونكراج بحال هكا. هنا سي بون. ونفس لا فورم غادي نمشي ندوبليكي لا فورم، او نقدر ناخد اون نوفيل فورم بحال هكا. تيبقى لو شوا لا بغيتو دوبليكيوها ولا تاخدو نوفيل فورم ونديبلاسيها في هاد المكان اللي كاين هنايا. نبدلها لورينتاسيون بحال هكا. فهنا سي بون، لكن ما تكونش 100%، غادي نفضل تكون مثلا 70% غير بحال هكا. نزيد نقادها واحد شويه، ندير كونترول بلس ونعطيها اون بوتيت روتاسيون من هنايا، كونترول موان، ومن بعد يكون عندي الريزولتا ديال لو باطو بهذا الشكل. اون ريمارك بالنسبه لوتي بو دو بانتور ديناميك، غندير ان نوفو كالك هنايا. غادي نفضل يكون عندي هنايا، لاحظوا في كالك 3 غادي ندفع لو باطو غير على غوش ونصمم اون فورم. نعاود سيليكسيوني، غادي نصاوب اون فورم بهذا الشكل. غادي نعطي لا فورم هنايا مثلا كولور دو كونتور غتكون لو نوار، غادي نابليكي عليه مثلا 5 بوين باش يكون واضح. وفي لوتي بو دو بانتور ديناميك اون فوا تنحطو في وسط لا فورم عندنا بو دو بانتور هنايا، ولكن اون فوا تنجيبوه مثلا غندير دوبل كليك هنايا، غادي نكوشي كونتور. ما تيبانليش هنايا هاد لوبسيون، دقيقه سمحولي، فقط هنا كان خاصني نكليكي على لوتي بو دو بانتور ديناميك باش ابليكا لوبسيون ديال كونتور. فهنا اون ريمارك، دوبل كليك على لوتي بو دو بانتور ديناميك. او كاو ما كانش هاد لوبسيون ديال كونتور كوشي، يمكن لكم تكوشيوها غير باش يبان لكم الفرق ما بين لوبسيون ديال لو فون وديال لو كونتور. هنا غادي نكوشي لوبسيون ديال كونتور، اوكي بحال هكا. اون فوا تندخل الكورسور، يعني تنقصد بو دو بانتور في وسط لا فورم، لاحظوا لا فورم ديالو تتكون بو دو بانتور بلس هادوك لي 3 كولور. حطيت لوتي بو دو بانتور على لو تراسي، لا فورم ديالو تتولي ان بانسو بلس 3 كولور. فهنا عندي هنا لا فورم او لا كولور كونتور، يعني هنا كونتور غادي نبدل لا كولور ديالو، مثلا ننزل لا كولور فيرت غير بحال هكا، ونبدل لا تاي ديال الكونتور، وغادي نكليكي لاحظوا في وسط الكونتور هنايا شنو تيوقع، ابليكي لا كولور فيرت بلس هاد لو كونتور اللي عندي هنايا. وكاو دخلت الكورسور وسط لا فورم شنو ابليكي لا كولور، مثلا كاكزومبل غادي ناخذ لا كولور روج، ولاحظوا لا كولور اللي غادي ابليكيها، غادي نبدل هذا ناخذ لا كولور روج، ولاحظوا لا كولور اللي غادي يبدلها في الميليو غتكون هي لا كولور روج اللي كاين هنا. بمعنى لوتي بو دو بانتور ابليكابل على لا كولور دو فون، وكذلك ابليكابل على لا كولور دو كونتور. وكاو بغيت نخدم فقط بلا كولور دو فون، في هذه الحاله ندوبل كليك على لوتي بو دو بانتور ونديكوشي لوبسيون ديال كونتور وندير اوكي. في هذه الحاله واخا غادي نحط لوتي بو دو بانتور على لو كونتور ما تيدير اوكان افي، يعني تيبقى بشكل عادي. فالريزولتا كان هو هذا لو باطو هنايا اللي عندنا.